وشحال توحشتكم وشحال توحشت هاد البلاطو. اي لا لا كنزة هاي كومي باربي ما شاء الله. راح نكونوا معاها في l'épisode الاولى، نونكوراجيوها ان شاء الله، بالتوفيق ليها وبالتوفيق الكامل اللي رايحين يتصلوا ويربحوا جوائز. منين انا لابسين اليوم؟ مع نبيلة سميرة haute couture. ربي يوفقك ان شاء الله. روحي.